تفضل. الاولدزموبيل موديل 1950 صنفت كأجمل سيارة بالسويد والوحيدة بالعالم كله. هاي الكؤوس اللي فازت، هذا أخير كاس سنة 2022، فازت الأول. شوفوا يا هذا جماعة، هاي السويد. ما شاء الله السيارة. هذا الثاني. مالكها باسم علوان من ساكن بالسويد، الاخ من العراق. الوحيدة شوفوا السيارة بالعالم ما شاء طبعاً. الله، شوفوا من جوا. طبعا هاي العشاق السيارات القديمة والفارهة. كمل اخوي باسم. قلت لك الوحيدة بالعالم، قيمت هنا تقريبا 6.5 مليون كرون. اجاني عرض من برا السويد، بلد عربي، عرض 10 مليون كرون. ما شاء وليس الله. للبيع ابدا. ما شاء الله، السيارة ليست للبيع طبعا. هذا ذهب كله. ما شاء هذا الله، ما شاء الله، ما شاء الله. الخطوط هذه كلها ذهب. هاي الخطوط من ذهب يا جماعة، شوفوا. عندك ايضا تابع لها ال husvagn اللي هو مبيت. هاي تنوصل السيارة المبيت طبعا. هذا تقدر طراز واحد قديم. ينام هنا. شوفوا يا جماعة. ايضا اضويه وبار. ما شاء الله. شرطة المحرك مالتها. طبعا بالمناسبة اللي ما شاء الله.